أعوذ بالله تفضلوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بوحدانيته عز وجل، ونصلي ونسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الإخوة الأفاضل الأكارم، مرحبا بكم مرة ثانية، ودائما نلتقي في رحاب البحث العلمي. اليوم نواصل هذه المسيرة وهذه الرحلة مع منهج البحث العلمي. كنا المرة السابقة نتكلم عن يعني من يذكرنا بما كنا نتكلم فيه المرة السابقة؟ تكلمنا عن البحث العلمي وأهميته، نعم. وأخذنا أيضا عن رسالة الدكتوراه ورسالة الماجستير. أنواع وتكلمنا. البحوث. نعم، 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 وتكلمنا نعم، أيضا عن مشروع التخرج. نعم. نعم، نعم، بارك الله فيك. المرة السابقة كنا نتكلم كما ذكرتنا الأخت الكريمة سهام، كنا نتكلم عن أنواع البحوث العلمية. قلنا هناك البحث الصفي والذي يطلب داخل الصف، وهذا له غرض. كل بحث وكل مطلوب يطلب لغرض. تكلمنا أيضا عن البحوث التخرج، وهي المرتبطة باستكمال درجة البكالوريوس. أيضا تكلمنا عن البحوث في الدراسات العليا، في مرحلة الدراسات العليا، واللي هي البحوث التكميلية لرسالة الماجستير، أو ما يطلق عليها بأطروحة الماجستير أو رسالة الماجستير. وعرفنا أن أطروحة الماجستير هي تمهيد لأطروحة الدكتوراه. ومن وجهة نظري الشخصية يعني المفروض ألا يغير الباحث مجاله عندما ينتقل من الماجستير إلى الدكتوراه، ربما يعني خاصة في المجال العام. يعني كما قلت لكم، لا يصح، يعني لا يصح من الناحية العلمية أن يكون هناك طالب أو باحث في رسالة الماجستير يتحدث عن اللغويات، وفي الدكتوراه يدخل في الأدبيات. يعني فلا بد أن تكون الدكتوراه امتدادا للماجستير. وإن حدث ذلك يعني سيكون هناك يعني العمل، يعني ينظر إليه نظرة أخرى. يعني تخيلوا أن مثلا كما أسلفنا المرة السابقة، قلنا لو أن طالبا مثلا من الطلاب أو باحثا من الباحثين في رسالة الدكتور الماجستير كان يدرس مثلا ديوان الإمام الشافعي رضي الله عنه ورحمه الله، دراسة بلاغية، تكلم عن عن البيان والبديع والمحسنات والبيان والبديع والتشبيهات وكل هذه الأمور. ثم بعد ذلك في الدكتوراه ينتقل إلى دراسة النحو ودراسة لا، يعني يكون اتجاهه حتى يكون نستطيع أن نصنفه فيما بعد. هل أنت متخصص في النقد الأدبي والدراسات الأدبية؟ لا، واحد يقول لا أنا بتاع كله. لا، مش بتاع كله، هي مش مش سلطة هي وخيار، لا لا. يعني لابد حتى المتذوق للطعام يحتاج إلى أن يكون متذوقا، يعني عنده ذوقيات، ولكن لا يدخل من الأخضر لا. لابد أن يكون محدد الاتجاه. طيب، اليوم ننطلق إلى نقطة مهمة جدا، وهي تكلمنا عن أهمية البحث العلمي وانتهينا من هذا المجال. ال- طيب، اليوم نتكلم عن موضوع جديد،
وهو اختيار موضوع البحث. وهذه نقطة مهمة جدا. اختيار الموضوع. اختيار الموضوع يعني من أخطر ومن أهم ومن النقاط في البحث العلمي. لأن يعني كأنني أقول لواحد يعني ماذا تريد أن تأكل، أو ماذا تريد أن تلبس، أو ماذا تريد أن تفعل كذا. هنا لابد أن يحدد وأن يختار. والاختيار يحتاج إلى عقل وتفكير. وحتى لو اقترح علينا البعض بعض العناوين، يعني يأتي إلينا مثلا باحث، وأنا كنت مرة في المكتبة وقابلني باحث ويقول يعني أستاذ، يعني ألا تعرف موضوع أسجله للماجستير؟ الحقيقة أنا أريد أن أنبه إلى نقطة مهمة جدا، أننا لست أنا وحدي ولا أنتم، جميع الباحثين يكون مستعجل، يكون عنده يريد أن يعني إيه يسجل موضوعا للماجستير، ويبدأ الإجراءات الإدارية، ويستخرج ما يفيد كارت أو كارنير الدراسات العليا، ويكتب له أنه طالب في الماجستير أو طالب في الدكتوراه. هذه يعني لها عند الباحث متعة خاصة. أنا أتحدث معكم ونحن عشنا هذه الأجواء وهذه الروح. وربما الإنسان يتعجل في هذا الأمر ويختار اختيارا غير مناسب، أو يورط نفسه باختيار موضوع هو لا يستطيع أن يقدم فيه شيئا، خاصة الموضوعات التي يقترحها البعض عليهم. فأنا يمكن أن أقترح موضوعا على طالب أو على باحث من البحاث، ويتشجع هو لهذا الموضوع ويقوم بإجراءات تسجيل هذا الموضوع دون أن يعرف أسرار هذا الموضوع. فكل واحد يختار بما يناسب ذوقه، بما يناسب في الملابس، في الطعام، في الشراب، حتى في نوع السيارة، في لون السيارة. لكن البحث العلمي هذا موضوع إذا أنا سجلته اليوم مطالب مني غدا أن أبدأ وأعمل وأكتب وأجتهد. كأنني أختار طريق، لا أختار السيارة، ولكن أختار الطريق الذي أسير فيه بالسيارة. لذلك اختيار الموضوع مهم جدا. ألا نتعجل. آه ندخل لنشاهد النقاط الأساسية في هذه الموضوعات. أولا اختيار موضوع البحث. قلنا منذ قليل أنه من أصعب وأهم مراحل البحث. لماذا؟ لأنه البوابة، كما يقولون، بوابة البحث العلمي، البوابة التي سأفتحها بنفسي وبيدي، بوابة الميدان الذي سأدخله. وربما أجد أن الباحث يختار موضوعا لا يجيد فيه، ويختار مجالا لا يرى فيه نفسه، ويعني بحجة أنه يعني يريد أن يتعلم. فمثلا هناك طالب مثلا أو باحث لا تروق له الدراسات النحوية، فيقول والله فرصة أنني أتعلم وأدرس وأدخل في النحو، أدرس النحو. أو البعض يقول لأن هناك ندرة من بعض من أساتذة النحو في الجامعات، فلا مانع أن أدرس النحو حتى أكون يعني متخصصا في النحو، وأستطيع أن كل هذا الكلام يعني أسباب مشروعة، صحيح، ولكن لا بد أن ندخل مجالا نفهم فيه، أن ندخل المجال الذي نجيد فيه، المجال الذي أرى نفسي فيه. أختار الموضوع الذي يخاطب أحاسيسي ومشاعري، لأنه في لحظة من اللحظات وفي وقت من الأوقات
نشعر أن الموضوع الذي أنا اخترته لنفسي كأنه ابني، أربيه على يدي وأخاف عليه وأحضر له وأنفق حوله حتى ينضج ويكبر وأصل به إلى بر الأمان. فهذا الموضوع والحق الذي أختاره لا بد أن أحترم الحقل الذي أختاره فيه والمجال والميدان. اختيار الموضوع يحتم على الباحث القراءة الكثيرة. هناك للأسف الشديد كل شيء الناس، ومن ثغرات البحث العلمي للأسف الشديد تنتشر بعض المراكز وبعض يعني أنا في صدد عمل إن شاء الله أتحدث فيه عن هذه المهاترات البحثية. تنتشر مراكز كثيرة جدا على شبكات الإنترنت وفي الفيسبوك وفي غيره، تقول مثلا مركز كذا لإعداد رسائل الماجستير والدكتوراه. أقول لمن تعد؟ من أنت كي تعد؟ فعندما يدخل معي في الحوار يقول لا يا أستاذ افهمني صح. قلت أريد أن أفهمك. يقول نحن نساعد الطالب. كيف تساعده؟ نكتب له المقدمة، نكتب له فصلا. لماذا تكتب أنت؟ هذا تدليس علمي. هذا البحث لطالب لباحث. اتركوا البحث للباحث. ومن هنا يجب على الباحث أن يقرأ ويجتهد في تخصصه ويحذر من العشوائية في اختيار الموضوع أو التعجل حتى لا يحدث له إخفاق في المستقبل. طيب، ما المعايير التي نضعها؟ معايير التي نضعها في الحسبان عند اختيار الموضوع. أولا، نوعية الدراسة التي يستطيع الباحث أن يقوم فيها، التي يستطيع الباحث أن يؤدي فيها. نوعية الدراسة، طبيعة المنهج الذي أنا سأتبعه. ما المنهج الذي أنا سأتبعه؟ هل سيكون منهجا تحليليا، منهجا وصفيا، منهجا مقارنا، منهجا تقابليا؟ يعني يعني لابد أن يعرف ويقرأ ويعرف كل صغيرة وكبيرة. فبالتالي هنا لابد أن يكون الباحث يخاف على بحثه، يعرف المنهج الذي سيتبعه. هناك مناهج كثيرة، المنهج الوصفي، المنهج الوصفي. المنهج الوصفي، المنهج التاريخي، المنهج التحليلي، المنهج الإحصائي. مناهج كثيرة جدا. أي المناهج يا عزيزي الباحث مناسب لبحثك؟ خطة البحث وإعداد الخطة، نوعية البيانات التي أنا أريد أن أحصل عليها. يعني من هذا الكلام كله، إذا الباحث وضع هذا كله في عقله فلا بد في هذه الحالة أن يختار اختيارا جيدا. حتى العنوان هناك بحوث علمية كثيرة جدا نجد العنوان مترهلا. ما معنى مترهل؟ يعني نجد العنوان سطرين. معقولة؟ بحث علمي العنوان سطرين؟ ما هذا الكلام؟ العنوان صناعة وتقنين العنوان من الناحية أن تكون كل كلمة في العنوان نريد أن يقوم الباحث باستكشافها. يعني لو قلنا مثلا يعني ديوان الإمام الشافعي دراسة دلالية. ديوان الإمام الشافعي دراسة دلالية. هذا العنوان تحتاج إلى استكشاف من هو الإمام الشافعي وكيف ندرسه وكل ما يدور حول الإمام الشافعي. طب الإمام الشافعي رجل من رجال الفقه،
أنا أذهب لماذا أتناوله، وما علاقته بالشعر. وطيب، هذا الديوان سأدرسه دراسة دلالية. الدراسة الدلالية تحتاج إلى واحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. هذا التصور الكامل. النظر في حدود عنوان البحث ليتمكن الباحث من الحركة داخل إطاره ويلم بجزئيات البحث. لا أجد العنوان مترهلا طويل وكلمات فضفاضة، وكلمات أو يكون مثلا ضيق جدا، ولا أن يكون متوازنا. أن يحصر الباحث موضوعه في دائرة التخصص كما قلنا. يعني يكون الكلام واضح. لما يقول مثلا دراسة دلالية، خلاص علم الدلالة. دراسة نحوية، علم النحو. بما أنه قال دراسة نحوية، يعني العمل من الداخل يناقش كل قضايا النحو، يعني من جميع أطراف وأركان النحو. يقول مثلا إيه، دراسة صرفية، لا أجده يتناول قضايا نحوية، ولا أجده يتناول قضايا صرفية، ويترك قضايا صوتية، ويترك القضايا الصرفية المطلوبة منه. يعني يحصر الموضوع في دائرة التخصص. طيب، هناك بعض البحوث تحتاج إلى تقنين من الناحية التاريخية. يعني مثلا، عندما نقول مثلا إيه، المعاجم التعليمية في القرنين الثاني والثالث الهجري، أجد الباحث يتناول قضاء المعاجم التعليمية في القرن الرابع. الله أكبر! أنت قلت القرن الثاني والثالث، أو الثالث والرابع، أو الخامس والسابع السادس، يبقى لابد أن يكون العنوان محددا. لكن تقول المعاجم الموضوعية في اللغة العربية، وتكون مفتوح بهذا الشكل. طبعا في اللغة العربية يعني من أول الخليل بن أحمد إلى يومنا هذا يا عزيزي. فلا بد هنا أن يقنن العنوان. تقول مثلا إيه، الوصف في الشعر العربي. الله أكبر! الوصف في الشعر العربي. طيب ماشي، الوصف، ما هناك كان هناك الوصف في العصر الجاهلي، والوصف في شعر صدر الإسلام، والوصف في شعر الأمويين، والوصف في شعر العباسيين الأول والثاني، والوصف في شعر العصور الوسطى، والوصف في شعر الأندلسي، والوصف في شعر، الله أكبر، حتى يومنا هذا. هذه العناوين الفضفاضة الكبيرة غير مجدية، لابد أن تقنن. أقول مثلا الوصف في الشعر الجاهلي، أو الوصف في الشعر في شعر النقائض. يبقى أنا حصرت الدراسة في شعر النقائض، أحدد شعراء النقائض، وأقول هؤلاء الذين سأعمل على دراسة الوصف في دواوينهم، كالفرزدق وجرير والأخطر ونصيب، الأخطل ونصيب، وكل الذين ينتمون إلى هذه الطائفة. نقول مثلا ايه، شعر مثلا الغزل، او الشعر الغزلي، لأن في الاندلس. اذا نحصر المده الزمنيه. ايضا هناك خطوات عمليه يلزم الباحث التقيد بها عند اختياره لموضوع الدراسه. تجنب التقاطع مع موضوعات اخرى، أو التشابه والتكرار وضياع الجهد وتبديد الطاقات. ما معنى هذا الكلام؟ أنا عندما أختار موضوعا لابد وأن أتأكد أن هذا الموضوع لم يدرس من قبل. طيب فرضا أنه درس، وأنا يعني معجب بهذا الموضوع، ويعني أريده هو لا غير. أقرأ الدراسات السابقة، وأبحث عن ما الذي سيميز دراستي أنا، وهل أنا أستطيع أن أقدم جديدا في هذا المجال. يعني أنا مثلا
قلنا هناك ظاهرة البداوة، يعني في شعر في شعر المتنبي. المتنبي في الايه، في العصر العباسي. وعندما نبحث عن ظاهرة البداوة في شعر المتنبي، نجد في بعض الأبيات كأنه يعني يعيش في الجاهلية وعنده كذا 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 كذا. هذه. طيب، أجد مثلا أبحث في الإنترنت، أبحث في فهارس الجامعات، أبحث في الجامعات تحديدا التي تهتم بدراسة اللغة العربية وفروعها. هل هذا الموضوع نوقش من قبل أم لا؟ ما يطلق عليه بالدراسات السابقة. لا، قبل أن نقول الدراسات السابقة كمان، هناك بعض الجامعات أو الجامعات تفرض على الباحث بأن يأتي بما يطلق عليه براءة الموضوع. ما معنى براءة الموضوع؟ يعني هذا الموضوع لم يناقش من قبل. فكنا يعني ونحن نسجل الماجستير والدكتوراه يعطوننا للجامعات وخطابات مختومة من الدراسات العليا من الجامعة التي نريد أن نسجل فيها الماجستير أو الدكتوراه. يقولون يا عاطف أو يا محمد، هذا خطاب لجامعة الإسكندرية كلية الآداب، هذا خطاب إلى جامعة، خطاب رسمي، ويردون علينا ردا رسميا بأن هذا الموضوع لم يسجل في جامعة الإسكندرية كلية الآداب قسم اللغة العربية، وكلية الآداب قسم اللغة العربية في جامعة أسيوط وجامعة القاهرة وجامعة عين شمس وجامعة، والله. وكنا ككعب الداير كما يقولون، نبحث في الجامعات ونقول ونكلف أصدقاء هاتوا لنا وهكذا، ونسافر. يعني تخيلوا أن نسافر إلى الإسكندرية وأنا لست من أهل الإسكندرية، أسافر إلى الصهاج، أسافر إلى هنا. لماذا لا أخذ ورقة تقول أن هذا الموضوع غير مسجل؟ طبعا أنا أتكلم عن الزمن القديم شوية، ربما الآن الأمور اختلفت مع وجود إنترنت وموجود هذا الكلام. إذا كل هذا لماذا؟ كي نتجنب التقاطع مع موضوعات سبق وأن نوقشت، وحتى أيضا لا نتجنب التشابه بين الموضوعات والتداخل بين الموضوعات وتكرار الموضوعات، حتى لا نضيع جهودنا على الفاضي. طيب، فرضا أنني وجدت كما قلت منذ قليل، وجدت أن الموضوع الذي أنا أحبه وأميل إليه نوقش في مكان ما، فلا بد أن أذهب وأقرأ وأطلع حتى أجد أن هل هناك ما يسوغ لي أن أقوم بدراسة هذا الموضوع مرة أخرى، وأن أواجه الآراء التي يمكن أن تقال عني وعلى موضوعي. أحيانا لأن العلم طبعا ليس له حدود، وهكذا مرة بعد أن سجلت الدكتوراه، وطبعا الدكتوراه عندي كانت بعنوان معاجم غريب الألفاظ، معاجم غريب الألفاظ في القرنين الثالث والرابع الهجريين مع تحقيق كتاب الألفاظ لابن السكين. العنوان طويل جدا. سأتكلم عن معاجم غريب الألفاظ، معاجم الألفاظ الغريبة في القرنين الثالث والرابع الهجريين. طيب، يكفي عم عاطف؟ لا، أقحمت نفسي. هذا موضوع أنا أعترف به أنني أرهقت نفسي وأتعبت نفسي. وفي السيمينار قالوا لي كبير عليك جدا يا عاطف، أنت كأنك تجهز رسالتي دكتوراه وليست رسالة واحدة يا ابني. ولكن العبد لله كان راسه ناشف و... وقلت لا، أنا يعني لماذا أضفت إلى العنوان تحقيق كتاب الألفاظ لابن السكين. هذا الكتاب طبعا نتحدث عنه إن شاء الله في مرة سابقة، في مرة أخرى إن شاء الله. وكأن الكتاب يعني العنوان موضوعان للدكتوراه، وكأنني جهزت رسالتي دكتوراه والله، حتى وصل حجم الرسالة
كانت على 3 أجزاء. وأتوقع أتذكر أن كان 1385 صفحة، 3 أجزاء، لأن هناك جزء كبير وهو كتاب الألفاظ، هذا مفروض. فالمهم، فأنا كانت رسالتي هذا العنوان: معاجم وغريب الألفاظ في القرنين الثالث والرابع الهجريين مع تحقيق كتاب الألفاظ لابن السكين. فدخلت بعد أن سجلت الدكتوراه بسنتين وأنا أعمل في الرسالة. دخلت مكتبة مدبولي في القاهرة في ميدان عابدين، وفي ميدان طلعت طلعت باشا، ومكتبة مشهورة ومعروفة. وأنا أنظر في أرفف المكتبة وجدت كتاب الألفاظ تم تحقيقه، والذي حققه هو الأستاذ الدكتور فخر الدين قباوة، أمد الله في عمره وبارك فيه وفي أمثاله، وجزاه الله عن العلم خيرا يا رب العالمين. وقتها أصبت بالصدمة الكبرى، واشتريت هذا الكتاب، وكان يعني هناك النسخة هذه فقط، كما قال لي صاحب المكتبة، قال هذه نسخة فقط ولا نبيعها. المهم يعني بعد أن يعني رقع على حالي، اشتريتها بمبلغ كبير جدا، وهي النسخة الوحيدة وكانت للعرض. وذهبت بها إلى أستاذي رحمه الله، الأستاذ الدكتور رمضان عبد التواب رحمه الله، وجزاه الله عني وعن جميع طلاب العلم خيرا يا رب العالمين. وقلت له: يا أستاذي، قد وقعت في مطب كبير. قال: ما هدئ من روعك يا ولد، ما الذي حدث؟ قلت: انظر. قال: الله أكبر، متى خرج هذا الكتاب؟ قلت له: أرأيته كذا كذا. قال: اذهب واشتري لي نسخة أخرى. قلت: والله لا توجد ولا نسخة، هذه هي النسخة الوحيدة. وكم؟ قال: اشتريتها بكم؟ قلت له: بكذا. قال: الله أكبر. طيب، اهدأ وهدأ من روعك، وننظر كيف نفعل في هذا الموضوع، ثم ننقل الكلام إن شاء الله ونكمله في مرة أخرى. طيب، لذلك كما نقول، أنا حكوت لكم هذه القصة لماذا؟ معي أنا شخصيا، لأنه كي نتجنب التقاطع مع موضوعات شبيهة، ولا نكرر الموضوعات، وحتى لا يضيع الجهد وتبدد الطاقات، لا بد وأن نسأل أهل الخبرة والتخصص، وقراءة الرسائل العلمية الجامعية، ومتابعة أخبار البحث العلمي في الدوريات المتخصصة. كل هذا نقوله حتى لا يتعجل الطالب أو الباحث في اختيار موضوعه. أيضا من النقاط المهمة والاعتبارات التي تساعد في الباحث في اختيار موضوع البحث: ماهية الموضوع في البحث، والمشكلة التي هو يعني يريد أن يناقشها. نريد أن نقول نقطة هنا. أولا، هذه الاعتبارات مهمة يا شباب. أولا، ما من موضوع إلا ويناقش قضية، فلا بد وأن نقول للباحث ما المشكلة، اللي هي ما الموضوع الذي شغل ذهنك فجعلك تقترح دراسة هذا الموضوع. أكيد هناك مشكلة، أكيد ربما أنت تريد أن تدرس الجانب الدلالي في ديوان فلان الفلاني، لأن هناك ظواهر دلالية يتميز بها الإمام الشافعي، أو يتميز بها زهير بن أبي سلمى، أو يتميز بها الشاعر أو الكاتب أو الروائي أو القاص. يعني لا نقول لابد أن تكون كل البحوث في الشعر، لا، هناك القصة، هناك الروايات، هناك القصص، هناك المقالات، كل هذا مجالات للبحث العلمي. يعني ربما واحد مثلا يدرس القضايا الدلالية في كتابات الشيخ الطنطاوي رحمه الله، الكتابات مثلا مثلا القضايا الصوتية والصرفية والنحوية مثلا، أو اللغوية عموما،
في تفسير الشعراوي، في تفسير الصوت للشعراوي. الشيخ الشعراوي رحمه الله أنه تناول وهو يفسر القرآن الكريم، تناول العديد من القضايا اللغوية. فهذه موضوعات تحتاج إلى المناقشة. طيب، هناك ما الاعتبارات المشكلة. يعني هناك مشكلة، لا يعني لا يقصد بالمشكلة يعني في مشكلة واثنين بيتخانقوا مع بعض، يعني في عراك بين اثنين، لا، ليست المشكلة يعني هناك مشكلة، هناك قنبلة ستنفجر، لا، لا نقصد هذا. نقصد بأن الموضوع يحتاج إلى مناقشة. يعني الأدوات اللغوية التي تسلح بها الإمام الشعراوي رحمه الله في تفسيره الموضوعي للقرآن الكريم، الاعتبارات اللغوية، هذه تحتاج، لماذا نتكلم عنها؟ لكي نعرف هل أجاد الشيخ أم لا، هل المعلومات التي قالها كانت صحيحة أم لا، هل ساعدت في إبراز تفسيره أم لا. لا نقصد يمكن أن نأخذ نفس القضية وننقلها إلى تفسير القرطبي أو إلى تفسير ابن كثير رحمهم الله جميعا، أو الاعتبارات اللغوية عند الإمام البخاري في تصنيف البخاري، أو في تصنيف كتابه كتاب الأدب المفرد. يعني أنا أقصد من هذه القصة الطويلة العريضة أن لابد وأن الباحث يكون ذكيا، ويكون على قدر كبير من الوعي، إن صح التعبير، يعني يكون على قدر كبير من الوعي ببحثه والقضية التي يريد أن يعالجها. أيضا هناك اعتبار آخر، وهو مصادر الحصول على موضوع البحث. من أين جاءت له هذه الفكرة؟ ربما مثلا كما قلت لكم، واحد يعني يقول يا أستاذ اقترح علي موضوعا، فما مصدر هذا الموضوع؟ مصدر الحصول على موضوع البحث، من أين يحصل الباحث على موضوع يصلح أن يكون بحثا؟ الفكرة أنت أخذتها من أستاذ مثلا له مكانة. يعني أنا في الماجستير اقترحت الموضوع ويعني وكنت في دار العلوم جامعة القاهرة، وأستاذي الأستاذ الدكتور كمال بشر رحمه الله تشجع في البداية لهذا الموضوع، ثم بعد ذلك طلب مني أن أغير الموضوع. قلت له لا، خلاص أنا اشتغلت يا أستاذي 3 أشهر في الموضوع، وأنا يعني جهزت الخطة وكنت مدرسا في التربية والتعليم، تركت الدروس، تركت المدرسة وتركت كل شيء ورائي، و... وعندي لا أستطيع أن أتراجع للوراء. قال لا، ابحث عن موضوع آخر. المهم تركت علما وذهبت إلى علم آخر رحمهم الله، تركت الدكتور كمال بشر رحمه الله وذهبت إلى الدكتور رمضان عبد التواب رحمه الله أيضا، تركت علما جبلا عظيما وفي العلم إلى من يدانيه، وهما من أعلام علم اللغة في الوطن العربي رحمهم الله. وعجب الدكتور رمضان عبد التواب بالموضوع، وكان هو المشرف علي في موضوعي، هو الأستاذ الدكتور صابر إبراهيم السيد، كلية البنات جامعة عين شمس، متعه الله بالصحة والعافية يا رب العالمين. فإذا المصدر الذي أنت أخذت منه الفكرة في الدكتوراه، الأستاذ الدكتور رمضان عبد التواب رحمه الله اقترح علي أن أحقق كتاب الألفاظ لابن السكيت، ولكن ديباجة العنوان ودراسة المعاجم الغريب هذه كانت من اقتراحي، وهو العبد لله هو الذي اقترح هذا الموضوع وتم على خير الحمد لله. إذن المصدر الذي يقترح عليك لابد أن يكون مصدرا علميا له اعتباره، وأن الذي يقترح عليك موضوع الرسالة أن يكون ذا دراية، أن يكون ذا دراية بما يقول،
وبما سيكلف الطالب به بعد ذلك. طيب، هناك ماهية الموضوع في البحث العلمي. ما معنى ماهية؟ يعني كما قلنا استقر الطالب على العنوان، يأخذ كل كلمة من هذه الكلمات الموجودة ويفسرها. معنى كلمة دراسة، مع معنى كلمة دلالية، معنى كلمة ما المفهوم مثلا ظاهرة البداوة، ما مفهوم المفاعيل. واحد مثلا يقول إيه المفاعيل في ديوان الإمام الشافعي، المفاعيل يعني هنا في النحو. فيأخذ يحدثنا عن الإمام الشافعي، ويحدثنا عن المفاعيل، ويبين لنا أنواع المفاعيل إلى آخره. فهذا ماهية الموضوع. ماهية الموضوع كثير من الباحثين يواجهون عددا من التساؤلات. يعني أنا أحول موضوع البحث إلى أسئلة، إلى أسئلة: كيف وكيف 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 ولماذا ومتى نقول مثلا ظاهرة البداوة كما قلنا، أو نقول مثلا إيه الصراع الدرامي. الصراع الدرامي في رواية مثلا ميرامار لنجيب محفوظ. الصراع الدرامي في رواية ميرامار لنجيب محفوظ. إذا أنا هنا سأتناول هو أدب حديث أهو الصراع الدرامي. أفسر ما معنى كلمة الصراع وما معنى الدرامي، وهذا التركيب الإضافي مع بعضه، أو هذا التركيب اللغوي، الصراع الدرامي في رواية ميرامار. يعني أحول هذا العنوان إلى أسئلة: ما معنى الصراع الدرامي؟ ومتى يكون الصراع؟ وكيف يكون الصراع؟ ورواية ما لماذا سميت، أو هذه الرواية رواية ميرامار لنجيب محفوظ؟ ما مكان هذه الرواية عند نجيب محفوظ؟ هل ما يميز هذه الرواية؟ تركيب الرواية. يعني أحول هذا العنوان إلى تساؤلات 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 تساؤلات، أسئلة. مثلا عندنا يعني، وأحاول أن أجتهد في أن أجيب عن كل سؤال يمكن أن يسأل حول هذا الموضوع. لو قلنا مثلا عندنا عنوان هنا: تأثير البرامج التلفزيونية على تربية الأطفال مثلا يعني. طيب، أيضا في عنوان البحث أو مشكلة البحث هناك موقف غامض يحتاج إلى تفسير وتوضيح. هناك حاجة لم تلبى أو تشبع. يعني ربما واحد درس الموضوع دراسة قبل ذلك، ولكنها كانت دراسة قاصرة، تناول من جانب واحد ولم يلم بكل الجوانب. هذا أيضا يجعلني أن أقول والله أنا إذا درست هذا الموضوع أستطيع أن أعالج السلبيات التي وقعت في الدراسة السابقة له. أو ربما مثلا أكتب في الدراسات السابقة، وهذا سنتكلم عنه إن شاء الله، لما العلاقة بين هذا الموضوع الذي درسته سهام والذي سيدرسه الأستاذ محمد. فالأستاذ محمد سيدرس نفس الموضوع، ولكن سهام درسته منذ عامين. لابد أن يقرأ الموضوع ويبين ما الذي ينقص هذا الموضوع لكي أنت تدرسه مرة أخرى. حتى نقول الأستاذ محمد أنت، هناك طالبة أو باحثة اسمها سهام محمد أو سهام عبد الجليل سلامة، ناقشت هذا الموضوع في رسالتها للماجستير كذا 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 كذا، وأنت تأتي اليوم وتناقش نفس الموضوع. ما الجديد الذي أنت ستقدمه؟ ألم تقرأ هذه الرسالة وهذا البحث قبل ذلك؟ وما الذي جعلك يعني إيه تدرس هذا الموضوع وهو قد سبقت دراسته من قبل؟ تقول والله لا، الأخت سهام بارك الله فيها قد ناقشت واحد اثنين ثلاثة أربعة، ولكنها لم توضح كذا ولم تبين كذا ولم تبين كذا،
وهذه الدراسة ستسهم في سد الفجوة التي موجودة في البحث العلمي والتي لم تشر إليها الطالبة فلان فلان. إذن طيب، مصادر الحصول على المواقف دكتور الغامضة. دكتور نعم. يعني عشان هيك بكتبوا بالآخر توصيات للبحث، إنه مثلا بعض النقاط اللي ما تطرق لها البحث نعم. يستطيع الباحث الآخر أن يتطرق إليها. نعم، هناك بند بد أن يبينه، وهو الدراسات السابقة. الدراسات السابقة يقول أن في دراسة أجراها الدكتور عاطف محيسن سنة 2005، وكانت بعنوان كذا، وناقش كذا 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 كذا، والعلاقة بين دراستي ودراسة الدكتور عاطف محيسن أنه تناول الموضوع الجوانب الاجتماعية والنفسية، ورسالتي أو دراستي تتناول الجوانب الاقتصادية والقضائية والقانونية. يعني أنا ربما أنا كباحث درست الموضوع من جانب اجتماعي ونفسي، وهو يدرسه من جانب اقتصادي وقضائي وقانوني. فإذا صحيح العنوان نفس العنوان، ولكن أنا تناولت جانب لغة اجتماعي نفسي، وهو تناول جانب قضائي وقانوني واقتصادي. تمام. وبالتالي هنا له ما يبرره. هناك بعض الدارسين يفسد الدراسات، يعني يخلي واحد يقفل الابواب على الذين يدرسون. لكن نقول مثلا، عندما نقول مثلا ديوان الامام الشافعي دراسه دلاليه، انا اخذت الدلاله فقط. وسهام تقول دراسه نحويه، نحو فقط. فالدراسات السابقه نقول والله هناك دراسه بعنوان ديوان الامام الشافعي دراسه نحويه للطالبه أو للطالبة جيان علي محمود، والأخت جيان تناولت الجوانب النحوية، وأنا أتناول الجوانب البلاغية أو الجوانب اللغوية الدلالية أو الجوانب الصرفية. يعني لكن هذا المقصود يعني. أيضا هناك أحيانا الذين يقترحون علينا موضوعات يكونون مثلا أصدقاء في محيط العمل، أو من عندهم خبرة علمية، أو من خلال القراءة العميقة كما قلنا منذ قليل. أيضا من خلال البحوث السابقة والاطلاع على المصادر والمراجع. يعني بعض الناس يبحث عن موضوع جديد، فيدخل مكتبة من المكتبات، يجد. أنا مرة دخلت مكتبة من المكتبات، أو ذهبت إلى أستاذ، يعني كنت أريد أن يعني أسجل معه دكتوراه، يعني كأغير يعني طعم طعم الدراسات، وأغير الأستاذ وهكذا، حتى يعني أستفيد من الخبرات المتراكمة عند الأساتذة. فقال لي اذهب وابحث عن، رحمه الله أيضا، قال ابحث عن موضوع آخر غير هذا الموضوع الذي معك. فذهبت إلى مكتبة الدراسات العليا في جامعته هو رحمه الله، وقلت ما أنظر إلى البحوث الذي هو أشرف على الطلاب. وجدت عدة بحوث هو أشرف عليها تحت عنوان التمايز الأسلوبي. التمايز الأسلوبي عند فلان الفلاني. وجدت طابور موجود: التمايز الأسلوبي في شعر حسان بن ثابت. طيب، رسالة أخرى: التمايز الأسلوبي في شعر عبد الله بن رواحة. رسالة أخرى: التميز الأسلوبي في ديوان الإمام الشافعي. الله، طب هو أستاذ متخصص في التميز الأسلوبي فقط بقى يبدو. فجهزت موضوع أيضا على نفس النسق: التميز الأسلوبي في شعر فلان الفلاني. وذهبت إليه بعدها بأيام، قال لا، موضوعك الأول أفضل من هذا الموضوع. سبحان الله، ما أنت متخصص في الدراسات التمييزية الأسلوبية يا أستاذي. فهكذا يعني. طبعا لم أسجل معه يعني. أيضا مجال عندنا مصادر البحوث على موضوع البحث: مجال العمل والخبرة العلمية والتخصص. أيضا الذهاب إلى المكتبة، اقتناء الكتب أو قراءة الكتب، حتى يمكن أن نستشير
العاملين في المكتبات، بعض العاملين المهتمين، بعض العاملين المهتمين الذين يهتمون ويعرفون ما معنى مكتبة، وهؤلاء هم يعني أهل العلم أيضا، لأنهم عندهم يعني رأسه مليئة، هناك هذا العنوان موجود مر علي. ليس ذلك العمال الذين يعني يعملون في المكتبات ويقضوها يعني غدا وعشاء، لا. وأيضا بعض المربين والمعلمين من عندهم اهتمام بالبحث العلمي ومعرفة المعوقات التي يمكن أن تقف في طريق الطالب. من مصادر الحصول أيضا على البحث على موضوع البحث نجد برامج الدراسات العليا، ويعني عندما نذهب إلى مكتب الدراسات العليا كما قلت لكم، نقول لهم والله أنا عندي موضوع كذا كذا كذا، هذا الموضوع نوقش قبل ذلك، أذهب إلى المكتب وهم يقولون لي والله هذا الموضوع درس أم لم يدرس، ما يطلق عليه بالدراسة المسحية للبحوث السابقة. انظروا معي هنا، يوصي أو يوصى يوصي الباحثون زملائهم اللاحقين بمعالجة موضوع أو مجموعة من المواضيع ظهرت لهم أثناء مناقشة بحوثهم. يعني وأنا أجهز رسالة الدكتوراه وجدت بعض الموضوعات يمكن أن تكون رسائل للدكتوراه فيما بعد أو رسائل للماجستير، فإذا سألني واحد من الزملاء يريد موضوعا للماجستير أقول والله ادرس هذا العنوان. هذا العنوان كيف؟ أقول له لأنه يناقش كذا ويناقش كذا ويناقش كذا. ما الذي جعلني أنا في حكم المرشد؟ لأنني في أثناء الدراسة وجدت هذا الموضوع. أو هناك أيضا بعض التوصيات في الدراسات، بعض الطلاب والباحثين يكتب بعض التوصيات في رسائل الماجستير والدكتوراه، فيقترح دراسة كذا ويوصي بكذا، وبالتالي هذه التوصيات ربما تكون موضوعا من موضوعات الماجستير والدكتوراه فيما بعد. أيضا ربما الحصول على موضوع من الموضوعات يكون بتكليف من جهة وصية. يعني ما معنى ذلك؟ هناك بعض الجهات والمؤسسات والهيئات تكون لجانا للبحث العلمي وتقترح بعض الموضوعات التي تمس حياة المواطن وحياة المجتمع، فيقولون والله نريد أن نستنفر همم الباحثين في الأخذ برأيهم في دراسة هذه الموضوعات، فيقترحون عناوين وينشر هذه العناوين، فمنهم من يدرسها ماجستير ومنهم من يدرسها دكتوراه ومنهم من هذا كله بتكليف من بعض الجهات البحثية. أنا أتذكر في سنة من السنوات كانت هناك في المملكة العربية السعودية حفظها الله وحفظ بلادنا جميعا يا رب العالمين من كل معتد ومن كل حاقد يا رب العالمين، اللهم احفظ بلادنا جميعا، بلاد العرب والمسلمين. انه كانت هناك رغبة ايام الملك فيصل رحمه الله في توسعة المسجد الحرام، فدار الإفتاء هناك والجهة المختصة بهذا نشرت بين الباحثين أن يعني يقدموا بحوثا علمية حول موضوع توسعة الصفا والمروة. والحمد لله كان لي يعني أيضا مقالة بحثية في هذا الموضوع في حينها يعني، ونشرت في مجلة المدينة أيامها، رغم أنني للأسف لم أحصل على نسخة منها إلى الآن. فخلاصة الموضوع أن من الذي اقترح علينا هذه الموضوعات؟ هل هناك؟ لا، هذه جهة أوصت باستنفار همم الباحثين كي يكتبوا في هذا الموضوع. فأيضا هنا تكليف من جهة من الجهات، إما أن تكون جهة علمية، جهة دينية، جهة اجتماعية، ربما مثلا وزارة العدل في مصر في بعض السنوات أيضا طلبت من الباحثين في الدراسات الإسلامية أن يدرسوا موضوع
كذا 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 كذا. ولي صديق يعني متعه الله بالصحة والعافية، كتب بحثا وأخذ جائزة من جوائز هذه الإيه، من جوائز هذه الوزارة، وزارة العدل. وهناك أيضا وزارة الشؤون الاجتماعية، ووزارة الإعلام، ووزارة الاقتصاد. بحوثهم كمؤسسات، كمؤسسات دينية، كمؤسسات اجتماعية، كمؤسسات قضائية، كذا كذا كذا، توصي بأن يقوم الباحثون باستنفار هممهم البحثية في هذا المجال. نقطة مهمة أيضا، وهذا موضوع، هذه نقطة مهمة، هي الحالة المادية للباحث. طبعا لا أخفيكم سرا أن العمل في البحث العلمي، كما قال لي أستاذي يوما من الأيام الدكتور محمد حسن عبد العزيز رحمه الله، توفي منذ أيام قليلة، وكان أستاذا في كلية دار العلوم جامعة القاهرة، وتتلمذت على يديه، ويعني كان أستاذا عظيما. كان يقول: يا ابني، البحث العلمي يحتاج إلى 3 أشياء: إلى مال وجهد ووقت. المال لأنه تشتري كتابا، تسافر لتحصل على كذا. فالمال يعوض الجهد القليل أو الوقت القليل. أو فرضا أنني مشغول جدا ومعلم في المدارس، أو معلم في أستاذ في الجامعة، عندي الوقت ضيق، المال يغطي هذا الوقت الضيق، بدلا من أذهب إلى المكتبة وأجلس وأقرأ وليس عندي وقت أشتري الكتاب عندي. فالناحية المادية قد يكون لها دخل كبير جدا في اختيار الموضوع. يعني يا أستاذ، هذا الموضوع في المخطوطات، وأنا أريد مخطوط موجود نسخة في فرنسا، ونسخة في بريطانيا، ونسخة في الجزائر، ونسخة في المغرب، ونسخة في الهند، ونسخة في اسطنبول. من أين آتي هذه النسخ؟ يحتاج إلى دولار، ويحتاج إلى يورو، ويحتاج إلى ريالات، وتحتاج إلى عملة صعبة. فالناحية المادية قد يكون لها دخل في اختيار الموضوع. الطالب يهرب من الموضوعات التي تكلف كثيرا، لأن هناك بحوث يستلزم البحث القيام بزيارات ميدانية. ومثلا ليعرف مدى نجاح دور المكتبات المتنقلة في المناطق الريفية. يعني إذا هذا موضوع مثلا في المناطق الريفية، أنا كنت مثلا في الماجستير في دراستي درست لهجة محافظة الشرقية. ومحافظة الشرقية في مصر 13 مركزا إداريا. اضطررت إلى أن أسافر في كل البلاد وأسمع الناس وأسجل تسجيلات. هذا أخذ وقت كثير، وأخذ مال كثير، وأرهقني. صحيح متعة خاصة، لكنه يحتاج إلى مال. فلو أني فكرت قليلا ما اخترت هذا الموضوع. لماذا أنا أجلس في المكتبة وأقرأ وأكتب وخلاص، لا أبحث ولا أعمل ولا. بعض الناس عنده مزاج الدراسات الميدانية كالعبد لله. هناك بعض الناس لا، يهرب من الدراسات الميدانية. يعني ممكن مثلا أخت تقول: والله أنا أدرس أثر اللهجة، أثر اللغة التركية في اللهجة الفلسطينية في المكان الفلاني، أو فهذا الموضوع. إذن البحث العلمي يحتاج إلى مال. وهناك جزئية أخرى تعود إلى المشرف. المشرف الذي تختاره الكلية أو الجامعة أو المعهد يساعد على رفع مستوى البحث العلمي، لأن لابد وأن يكون المشرف يعني أن يكون ذا خبرة وتجارب. دور المشرف يبدأ عقب اقتراح الطالب موضوع البحث. يعني يجي لي طالب يقول لي: يا دكتور، أنا أريد أن أسجل موضوع. ما أقول له: ما الموضوع الذي تريده؟ يقول: أنا أقترح كذا. ربما أنا أقترح عليه، ولكن يعني يفضل الباحث أن يقترح هو، أو أن يأتي بموضوع من اختياره هو. من واجب الطالب أيضا أن يظل دائما على صلة بالمشرف، وأن ينسق معه. ومن هذه مشاكل كثيرة جدا نجدها بين الأستاذ وطالبه. وهذه المشاكل يعني مرهقة جدا. وربما بعض الطلاب يكره البحث العلمي بسبب المشرف، وبعض الطلاب لا يجد وقتا ليجلس مع المشرف، وبعض الطلاب. نكتفي بهذا القدر،
وأن موضوع الطالب ومشكلاته مع مشرفه هذا موضوع طويل جدا، واللهم يعني يحتاج إلى أن يكون المشرف إنسانا راقيا نظيف اليد ونظيف اليد، ينأى بنفسه عن كل الصغائر. الأستاذ هذا يتعامل، لابد أن يتعامل مع الطالب معاملة الأخ قبل أن يكون المشرف عليه. نكتفي بهذا القدر، ونرجو الله سبحانه وتعالى أن يعني ينفعنا بما علمنا. وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم ونكتفي السلام بهذا ورحمة القدر. الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خيرا، بارك الله في شكرا جهودكم على جزيلا. التوضيح وعلى ما شاء الله بارك بدقة الله. وبالتفصيل. بارك الله بكم وفي علمكم وفي أهلكم وفي بارك الله. بلادكم التي أنجبت مثل آمين هذه جميعا. مثلكم كعلماء ما شاء الله. أعزكم الله. كلنا على أساتذتنا السابقين، غفر الله لنا جميعا يا رب العالمين. آمين. ستكون أنت مشرفنا صح يا دكتور في الماجستير والدكتوراه إن شاء الله، والبكالوريوس إن, أيضا؟ إن شاء الله نحن معا في بحث التخرج، نعم. وعندما ننتهي من يوفقكم الله سبحانه وتعالى، ومن عنده رغبة في الاستمرارية يعني إن شاء الله نحن معكم، إن أحيانا الله سبحانه وتعالى إن شاء الله. آمين. بارك الله بكم ونفع الله بكم. في شكرا أمان الله جزيلا. دكتور، حياكم في أمان الله. جزاكم الله الله. خيرا دكتور، بارك الله، جزاكم الله خيرا.